بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. فمعنا تفسير سورة الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. قوله سبحانه وتعالى والفجر، الواو هنا واو القسم، والفجر مقسم به، وكذلك ما ورد في الآيات الأربع بعد هذه الآية. والفجر هو أول النهار، وأقسم الله به لشرفه ولوقوع صلاة الفجر فيه. وليال عشر إما أن تكون 10 ذي الحجة أو تكون 10 الأواخر من شهر رمضان. والشفع والوتر، الشفع هو الزوج، العدد الزوجي، والوتر هو العدد الفردي. وقيل في تفسير الشفع والوتر أن الشفع صلاة الفجر، والوتر صلاة المغرب، لأن الفجر ركعتان والمغرب 3 ركعات. والليل إذا يسر، هذا قسم بالليل، يعني إذا أقبل أو أدبر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ هنا معناه تقرير، الاستفهام معناه تقرير، يعني في ذلك، يعني هذه الأقسام تقنع صاحب العقل. الحجر العقل، وسمي العقل حجرا لأنه يحجر صاحبه عن فعل ما لا ينبغي. ثم قال تعالى: ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ هنا استفهام معناه تعجب، يعني اعجب لفعل ربك لهذه الأمم العاتية الطاغية المستكبرة. ألم ترى، ألم تنظر بعين البصيرة القلب، أو الباصرة يعني العين التي ترى أماكن وآثار الذين أهلكهم الله عز وجل. كيف فعل ربك، يعني كيف دمرهم، كيف أهلكهم مع شدتهم وقوة بأسهم. عاد قوم نبي الله هود عليه السلام، وكانوا باليمن بالأحقاف. وقوله تعالى ذات العماد، يعني قبل هذا إرم، يعني المدينة التي يسكنونها. وذات العماد يعني صاحبة البيوت التي لها عمود عظيمة، بسبب أن أهلها كانوا ضخاما، فكانت البيوت تتناسب مع ضخامتهم وارتفاع الأعمدة. وقول الله عز وجل التي لم يخلق مثلها في البلاد، يعني هنا الخلق إما أن يكون البناء، فهذه المدينة تعتبر عظيمة في بنائها، لا يوجد بلد مثلها في العظمة. وعاد المقصود بها القبيلة. قيل أيضا أن الخلق يكون للإنسان، والمدن يقال لم يعمل أو لم يبنى مثلها. لكن القول بأن الخلق
أيضا معناه البناء وارد، لأن الخلق يطلق على البناء. عاد هي القبيلة. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، ثمود معطوفة على عاد. وجابوا يعني خرقوا، لأنهم يخرقون الجبال، فيشبهون الجيوب التي تكون في الثياب لأنها تخرق من أعلاها. المقصود بالصخر الجبال، فهم ينحتون الجبال يخرقونها ليسكنوا فيها، وذلك يدل على شدتهم وقوتهم. ومع هذه الشدة والقوة فإن الله عز وجل أهلكهم بصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. ونبيهم صالح عليه السلام. أما الواد فهو الوادي، ويعرف بوادي القرى، ويقع شمال الجزيرة العربية، وهو مدينة العلا ومدائن صالح. وفرعون ذي الأوتاد، فرعون يطلق على كل ملك يملك مصر، كما كسرى يطلق على ملوك الفرس، وقيصر على ملوك الروم، والنجاشي على ملوك الحبشة. والمقصود بفرعون هنا الذي عاصر موسى. وقول الله ذي الأوتاد يعني صاحب الأوتاد. فهنا قيل إنه يجعل أوتادا يربط فيها من يعذب، الذي لم يقر بألوهيته يعذب حتى يقتل. الذين طغوا في البلاد، المقصود عاد وثمود وفرعون. والطغيان تجاوز الحد، فأكثروا فيها الفساد، يعني أفسدوا فسادا محسوسا وفسادا معنويا. فالمعنوي كالشرك والمعاصي، والفساد الحسي بالقتل والتشريد وهدم البيوت والتخويف. فصب عليهم ربك سوط عذاب. الصب معناها الكثرة، يعني أكثر الله عليهم نزول العذاب، فقد شملهم كلهم، لم يبقى منهم أحد لم يشمله العذاب. وسوط عذاب يعني عذابا مؤلما موجعا. والسوط في الأصل هو الآلة التي يضرب بها، ويعبر عنه في شدة الألم. والتعبير بالصوت يعني أن هذا العذاب يعتبر يسير من عذاب الله عز وجل، يسير من عذاب الله تعالى، يعني ما جاءهم من العذاب سوى القليل. قال الله تعالى إن ربك لبالمرصاد، يعني أنه عز وجل عذبهم لأنهم يستحقون العذاب، وكان عز وجل مراقبا لأعمالهم عالما بضلالهم، فلم يظلمهم سبحانه، بل جازاهم بما يستحقون، ولا يظلم ربك أحدا سبحانه وبحمده. هذا والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.